هل لاحظت أنك تتعب أسرع من قبل؟ نومك موجود، لكن طاقتك غير موجودة، أو أن رغبتك، مزاجك وحتى عضلاتك لم تعد كما كانت؟ المشكلة أحياناً لا تكون في العمر فقط، ولا في الضغط النفسي فقط، بل في هرمون يعمل بصمت داخل الجسم. اليوم سنعرف 7 علامات قد تقول إن التستوستيرون لديك منخفض، ومتى يجب أن تفكر في التحليل بدل التخمين. لنتعرف على علاقة هذا الهرمون بحياتنا اليومية، تخيل رجلاً ينام 7 ساعات، يأكل بشكل مقبول، ويحاول أن يعيش يومه طبيعياً، لكنه يستيقظ وكأنه لم ينم. يدخل التمرين فيجد قوته أقل. يعود إلى البيت متوتراً بلا سبب واضح. ومع الوقت يبدأ يسأل نفسه: هل هذا طبيعي؟ هل أنا فقط متعب؟ أم أن هناك شيئاً أعمق؟ هنا يظهر اسم لا يجب أن نبالغ فيه، لكن لا يجب أن نتجاهله أيضاً: التستوستيرون. هذا الهرمون ليس فقط مرتبطاً بالرغبة الجنسية كما يظن كثيرون. هو يدخل في الطاقة، العضلات، المزاج، العظام، تكوين الدم، وحتى الإحساس العام بالحيوية. لكن المفاجئ أن انخفاضه لا يأتي دائماً بعلامة واحدة واضحة. أحياناً يأتي كأنه مجموعة إشارات صغيرة، كل واحدة وحدها تبدو عادية. أول علامة: انخفاض الرغبة بشكل ملحوظ، ليس يوماً أو يومين بسبب ضغط العمل، بل تغير مستمر تشعر أنه لا يشبهك. وهنا لا نقفز للاستنتاج، لأن التوتر والاكتئاب وقلة النوم وبعض الأدوية قد تفعل الشيء نفسه. لكن إذا اجتمعت هذه العلامة مع علامات أخرى، تبدأ الصورة تتضح. العلامة الثانية: ضعف الانتصاب أو قلة الانتصاب الصباحي. التستوستيرون ليس العامل الوحيد في الانتصاب، فالأوعية الدموية والأعصاب والقلب لها دور كبير. لكن انخفاض الهرمون قد يقلل الإشارات الجنسية الطبيعية، خصوصاً عندما تلاحظ أن الأمر أصبح متكرراً وليس عابراً. العلامة الثالثة: تعب غريب لا يتحسن بسهولة. ليس التعب بعد يوم طويل، بل إحساس دائم أن بطارية الجسم لا تشحن. تصحو مرهقاً وتفقد الحماس لأشياء كانت سهلة. وهنا تبدأ المشكلة، لأن كثيرين يعالجونها بمزيد من القهوة، بينما السبب قد يكون نوماً سيئاً، سمنة، سكري، أو اضطراباً هرمونياً يحتاج تقييماً. لو هذه المعلومات مفيدة لك، اضغط لايك واشترك بهدوء، لأننا نحاول هنا أن نفهم الجسم بدون تهويل وبدون وصفات عشوائية. العلامة الرابعة: تغير المزاج. عصبية أسرع، حزن خفيف، فقدان دافع، أو إحساس أن الأمور لم تعد تفرحك كما قبل. والأغرب من ذلك أن بعض الرجال لا يصفونها كاكتئاب، بل يقولون: أنا لست أنا. هذا لا يعني أن التستوستيرون هو السبب دائما، لكنه واحد من الاحتمالات التي تستحق النظر إذا كانت العلامات متراكمة. العلامة الخامسة: خسارة الكتلة العضلية أو صعوبة بناء العضلات. تتمرن لكن النتيجة أبطأ بكثير. قوتك تنخفض ودهون البطن تزيد، رغم أن أكلك لم يتغير كثيرا. التستوستيرون يساعد الجسم على الحفاظ على العضلات، وانخفاضه قد يجعل الميزان يتغير بطريقة مزعجة. وهنا سؤال لك: أي علامة من هذه العلامات تراها أكثر انتشاراً بين الرجال اليوم؟ التعب اليومي؟ أو ضعف الرغبة؟ أم زيادة دهون البطن؟ اكتبها في التعليقات، لأن الإجابات غالباً تكشف نمط حياة كامل. العلامة السادسة: قلة شعر الجسم أو ضعف نمو اللحية مقارنة بالسابق. هذه العلامة ليست عند كل شخص، وقد تكون مرتبطة بالوراثة، لكنها إذا ظهرت كتغير جديد مع تعب وضعف رغبة وانخفاض عضلات، تصبح جزءاً من القصة. العلامة السابعة: ألم العظام، ضعفها، أو تراجع اللياقة بشكل غير مفهوم. التستوستيرون يساعد في الحفاظ على كثافة العظام، وانخفاضه الطويل قد يرتبط بضعف العظام. وبعض الرجال قد تظهر لديهم أيضاً علامات مثل فقر الدم أو ضعف التركيز. ولكن ما السبب وراء ظهور هذه العلامات علينا أصلاً؟
أحياناً يكون العمر. بعد 30 قد ينخفض التستوستيرون تدريجياً عند بعض الرجال. لكن العمر ليس المتهم الوحيد. السمنة، قلة النوم، انقطاع النفس أثناء النوم، السكري، بعض الأدوية، أمراض الكبد أو الكلى، إصابات الخصية، ومشكلات الغدة النخامية، كلها قد تؤثر. المهم هنا لا تشخص نفسك من فيديو. التشخيص لا يكون من الأعراض وحدها. عادة يحتاج الطبيب إلى تحليل تستوستيرون في الصباح، وغالباً يعاد للتأكيد مع تقييم باقي الهرمونات والسبب الحقيقي. أما التحسين فيبدأ من الأساسيات التي يستهين بها الناس: نوم كاف، مقاومة وتمارين قوة، تقليل دهون البطن، علاج السكري أو مقاومة الإنسولين إن وجدت، مراجعة الأدوية مع الطبيب، وعدم استخدام حقن أو مكملات هرمونية من نفسك، لأن التستوستيرون العشوائي قد يضر الخصوبة ويرفع بعض المخاطر ويحتاج متابعة طبية. فإذن علامة واحدة لا تكفي، لكن إذا اجتمع انخفاض الرغبة، التعب المستمر، ضعف الانتصاب الصباحي، تغير المزاج، وزيادة الدهون أو ضعف العضلات، هنا لا تتجاهل الرسالة. الجسم أحياناً لا يصرخ بل يحمس، والذكاء أن تسمعه مبكراً. اكتب في التعليقات: هل تعتقد أن نمط النوم هو أكثر سبب مهمل عند الرجال؟ واشترك في القناة لتفهم جسمك بلغة بسيطة وبدون تهويل.